السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الجبر، فيما يخص ليسباس فيكتوريال. وصلنا الشابتر الثاني في ليسباس فيكتوريال وهي لابليكاسيون لينيير، وهذه هي الحصة الثالثة في الابليكاسيون لينيير. الحصة الفايتة إلا بقيتو عاقلين شفنا الإيماج التعريف ديالو، شفنا كيفاش أننا نبين واحد الابليكاسيون أنها سورجيكتيف. لا ميم تكنيك اليوم ان شاء الله غنديرو التعريف ديال النويو، وغادي نشوفو كيفاش اننا واحد الابليكاسيون اف غادي نبينوها انها انجيكتيف. الحصه الفايته بيناها سورجيكتيف، وهاد الحصه غنبينوها انجيكتيف. والا كانت سورجيكتيف هي انجيكتيف هذا كيعني انها بيجيكتيف. الوغ نحاولوا اننا نقراو الديفينيسيون كما العاده ونشرحو. soit E et F deux espaces vectoriels sur K et F une application linéaire حيث أن E هو l'ensemble de départ و F l'ensemble de arrivée. On a appelé noyau de F كير F، يعني كنوطيولو بكير F. l'ensemble défini par كير de F اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الإيماج ديال 0 F بالنسبة لا فونكسيون ريسيبروك ديال F، يعني F موان زد الإكسية، حيث أنها كتساوي بتعريف بسيط أنه بوغ توت إكس كينتمي ل أو فإنهم جميع شكون هو كير دو إف هما جميع الإكسات اللي غادي نحسبو لهم الإيماج ديالهم يعطيونا زيرو. دونك بالراس ما تبان لكم عندنا لابليكاسيون إف معرفة من أو تونفيغ إف، سي تري بيان. أو هو لونسومبل دو ديبار، F هو l'ensemble de arrivée. Donc F est une application. حيت كنقولو une application يعني جميع العناصر اللي كاينين في E عندهم صور في F. مزيان. إلا افترضنا أن x1 و x2 و x3 هادو كاملين اشتركوا في إيماج وحدة، يعني x1 اشتركت في الإيماج ديال 0 f، زيرو هنايا زيرو لأن كنسمي ال f كنقول لها 0 f. x2 اشتركت في الزيرو، x3 اشتركت في الزيرو، نديرو 0 اف على حساب على حساب الشكل ديال اف. وهاد ار هاد اف هادي واش ار اس 3 ار اس 2 اكسيتيرا. الوغ الى اكس 1 و اكس 2 و اكس 3 حسبنا الايماج ديالهم وعطاونا زيرو، هذا كيعني ان هاد لونسومبل هذا مالو هو اللي كيتسمى كير دو اف. هذا كيعني اش؟ كير دو اف فاش كاين اونكلي دون اف، يعني ان كير دو اف اونكلي دون اف. سي تري بيان. نفس لا تكنيك حيت لقينا ان ايماج دو اف اونكلي دون اش؟ دون اف. سي تري بيان. الوغ تعريف بسيط، حيت نقولو كير دو اف وهما جميع العناصر اللي كاينين في او والايماج ديالهم كتساوي زيرو اف. سي تري بيان. الوغ نعطيو اكزومبل باش اننا نضبطو المسائل ديالنا كيفاش غنحسبو هاد لونسومبل هذا ديال كير دو اف، هاد النويو. الوغ تبع معايا. الوغ عندنا واحد الابليكاسيون اف ديفيني من ار اس 3 ل ار اس 4. مزيان. حيث ان هذه اكس ايكغيك زد وهنايا تنظير اف دو اكس ايكغيك زد، حيث انها كتساوي لنا فيكتور في أربعة لي زيليمون. دونك هنا عندك إكس بلس إكغيك، وهنا عندك إكس موان زد، وهنا عندك جوج إكس بلس إكغيك موان زد، وهنا عندك إكغيك بلس زد. مزيان. ألوغ كيفاش غادي نحسبو كير دو إف؟ كير دو إف غنحطو العلاقة ديالنا. كير دو إف أشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إكس اللي كينتمي لنا لأو، حيث أن اف دو إكس كيساوي لنا زيرو اف. متفق معايا؟ سي تري بيان. حنا شكون هي او هنا في هاد الحالة؟ هي ار أس 3. مزيان. وشكون هي زيرو اف؟ شكون هي اف؟ هي ار أس 4. مزيان. يعني أنها كتساوي لنا، الوغ إلا قلنا إكس كبيرة كينتمي لنا لار أس 3، يعني هاد إكس هذا سي ان فيكتور. شحال فيه من إليمون؟ فيه 3. فيه 3 لي زيليمون لأن ار أس 3، يعني أن إكس إيكغيك زد كينتمي لنا ار أس 3، حيث أن الإيماج ديالها يعني اف دو إكس إيكغيك زد كينتمي لنا كيساوي لنا
0 ار أس 4. شحال هي 0 أس 4؟ هي 0 0 0 0. سي تري بيان. الوغ هنايا غادي نحصلو على واحد السيستيم إلا عوضنا اف دو اكس بالنتيجة ديالها هي، يعني غادي يعطينا اكس إيكغيك زد أبارتيان أ ار أس 3. اف دو اكس إيكغيك زد غنعوضوها بالنتيجة ديالها، تعطينا اكس بلس إيكغيك اكس موان زد جوج اكس بلس إيكغيك موان زد إيكغيك بلس زد. شحال كتساوي هادي؟ 0 ار أس 3 أس 4. صافي هي 0 0 0. دونك هادي تعطينا السيستيم. شكون هو هاد السيستيم؟ دونك هادي كتابليكي لنا واحد السيستيم. السيستيم ديالنا هو ان اكس بلس ايكغيك، يعني اكسات كيساوي الاكسات، يعني اكسات هنا ار ها هي 0 0 0 0، يعني هادو اللي كاينين هنايا كيساويو لنا هادو اللي كاينين هنا. هنا اللي كاين اكس ناقص زد كيساوي لنا 0، وهنايا جوج اكس زائد إيكغيك ناقص زد كيساوي 0، واخيرا إيكغيك زائد زد كيساوي 0. دونك هادي كيابليكي لنا انه اكس، دونك اللي بغيتو ان نجبدو إيكغيك بدالة اكس ولا اكس بدالة إيكغيك، ومن الاحسن بما ان عندنا اكس هنا و اكس هنا نجبدوها بدالة اكس. يعني هنا إيكغيك كتساوي لنا إلا جبدنا اكس لهالجهة يعني ناقص اكس، هنايا زد إلا جبنا الجهة الأخرى تعطينا إكس. مزيان. إلا جينا عوضنا هنايا باش نشوف واش إكس كتساوي لنا زيرو، إلا إكس ساوات لنا زيرو يعني هادشي كامل إكس و إيكغيك و زد راه كيساويو زيرو. ألوغ غنعوضو هنا إكس بالنتيجة ديالها. اش عطاتنا إكس؟ إكس غنخليوها إكس هاهي جوج إكس ياك زائد إيكغيك باش غنروبلاسيها بموان إكس. مزيان. زد باش غنروبلاسيها بإكس، يعني هادي راه كتساوي لنا زيرو، يعني ان هادي مشات مع هادي دونك كتساوي لنا زيرو. هنا ما عطاتناش ان اكس، ما قالتلناش ان اكس كتساوي زيرو، هنا عمليا مشات لنا زيرو. لا ميم شوز هنا إيكغيك إلا عوضناها تعطينا ناقص إكس، زد إلا عوضناها تعطيك زائد إكس اش تعطينا زيرو. هذا كيعني أن هنايا كاين بزاف ديال نقولو بزاف د الحلول. يعني إكس نعوضوها باش ما بغينا، يعني إكس كتساوي لنا إكس، يعني إلا عوضنا إكس راه تكون صحيحة، عوضنا إكس بواحد عوضنا إكس بجوج بثلاثة، يعني المهم أن إكس أبارتيان أ إر. هذا كيعني أش؟ أن كير دو إف أشنو كيساوي؟ نحاولو نكتبو. ألوغ إكس شحال كيساوي لنا؟ إكس هاهي. إيكغيك أش كيساوي لنا؟ موان إكس. و زد أشنو كيساوي لنا؟ إكس. تخي بيان. حيث أش؟ حيث أن إكس كينتمي لنا لإر. دونك هاد الكتابة هادي راه هي هادي. صافي حنايا حلينا المعادلة اكسيتيرا. صافي. الوغ كير دو اف اش كيساوي لنا؟ غنعملو بإكس. إلا عملنا بإكس يعطينا واحد ناقص واحد، حيث إكس أبارتيان أ إر. باش كتفكركم هادي كتفكرنا بالفيكت، يعني أن كير دو اف كيساوي لنا لو فيكت ديال لا فيكتور واحد ناقص واحد. يعني لا تكنيك ساهلة بزاف. الوغ دابا بما ان لا فيكتور كير دو اف كيساوي لنا الفيكت ديال واحد ناقص واحد، يعني ان واحد ناقص واحد هذا نسميوه اون ابوز بي كيساوي لنا لا فامي اللي فيها إليمون واحد هو واحد ناقص واحد اي اون فامي جينيراتريس. علاش جينيراتريس؟ لانها تكتبات على شكل فيكت ياك. واش فامي ليبر غادي؟ اي اون فامي ليبر. علاش؟ غنكتبوها اي جينيراتريس دو كير دو اف. مزيان. علاش جينيراتريس؟ لان نقدر نكتبو كير دو اف على شكل فيكت. مزيان. دونك وعندنا ان بي اي ليبر كار. علاش ليبر؟ حيت كيكون عندنا عنصر واحد، راه ماشي كنديرو لندا ان واحد اكسيتا، لا راه كنديرو هنايا الا كان عندنا عنصر واحد كنديرو واش كيخالف الصفر. الا كان كيخالف فيكتور نول فانه ليبر، الا كان كيساوي لنا فيكتور نول يعني انه لي. فعلاش ليبر هذا؟ لان واحد ناقص واحد كيخالف لينا زيرو زيرو زيرو.
صافي. قلنا حيت كيكون عندنا فيكتور واحد كنشوف واش كيخالف مجموعة واش كيخالف واحد الفيكتور نول. الا كان كيخالفو كنقولو ليبر، كان كيساويه كنقولو ليي. الا كانوا دو فيكتور كنشوفو واش كولينيير، يعني حيت كنقولو كولينيير يعني كاين واحد لا غولاسيون بيناتهم. صافي. الا كانوا ثلاثه د فيكتور ما قدرناش نلقاو لا غولاسيون ديالهم، كنديرو ديك العلاقه ديال لامدا 1 في 1 بلس لامدا 2 في 2 بلس لامدا 3 في 3، وكنلقاو كي ايكال 0 كنلقاو لامدا 1 ولامدا 2 ولامدا 3 كيساويو 0 كنقولو ليبر. صافي. دونك هاد لو بوين غتكون ضابطينو مزيان. الوغ هاد بي هادي هي لا فيكتور اللي عندنا هنايا، هي لا فامي ديال هاد الفيكتور هذا، يعني انها جينيراتريس و ليبر. يعني اش؟ يعني ان بي اي باز. بما ان بي باز يعني دابا نقدروا نحددوا الديمونسيون باز دو كير دو اف. كير دو اف يعني دابا نقدروا نحددوا الديمونسيون ديال كير دو اف. شحال هو الديمونسيون ديال كير دو اف؟ هو لو كاردينال ديال بي. لو كاردينال ديال بي هو فيكتور واحد اللي كاين، يعني واحد. مزيان. صافي. يعني الديمونسيون ديال كير دو اف ايكال 1. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو واش كير دو اف كتساوي لنا فيكتور نول. لا، ساوات لنا فيكتور. هيا كير دو اف ساوات لنا واحد لا فيكتور ماشي نول. بما انه ماشي نول يعني ان اف نو با انجيكتيف. ني با انجيكتيف. صافي. مزيان. غادي نشوف واحد ليكزومبل تكون انجيكتيف. يعني اكزومبل باش نبينو ان اف اي انجيكتيف. ونخدمو نفس لا تكنيك سي سامبلومون. الوغ اف معرفة من ار أس 3 تنفير ار أس 3، حيث أن إكس إيكغيك زد appartient à R أس 3. هذاك يعني أن اف دو إكس إيكغيك زد كيساوي لنا، هذا راه درنا في الحصة الفايتة ولقينا أنه اف سورجيكتيف. صافي. إلا بقيتو عاقلين درنا في الحصة الفايتة. دونك هو إكس بلس إيكغيك إي إيكغيك بلس زد اي زد. مزيان. الحصه الفايته بينا ان هذه سورجيكتيف، عقلتو عليها. بينا انها سورجيكتيف، لقينا ان الايماج ديال اف كيساوي لنا ار أس 3 وقلنا عليها انها سورجيكتيف. دابا نحاولوا نبينوها انها انجيكتيف. اللي ما شافش الحصه الفايته يمشي يشوفها باش يضبط معنا المسائل ديالنا. مزيان. باش نبينوها واش انجيكتيف ولا ماشي انجيكتيف خاصنا نحسبوا كير دو اف. الوغ ها هي نويو دو اف اش كيساوي لنا نفس الحاجه. اكس ابارتيان ا او يعني اكس كينتمي لنا ل أس 3، يعني هنايا اكس ايكغيك زد كتنتمي لنا ل أس 3، حيث ان الايماج ديال هذه اف دو اكس ايكغيك زد كيساوي لنا 0 اف. شكون هي 0 ار أس 3. مزيان. الوغ هنايا اش كيساوي لنا نفس الحاجة. x, y, z appartient à r au carré. f de x نعوضوها بالنتيجة ديالها، يعني x plus y, y plus z et z اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 0 0 0. مزيان. هذا كيعطينا سيستيم، يعني هذا كيامبليكي لنا واحد السيستيم. شكون هو؟ ان x plus y كتساوي لنا 0، y plus z كتساوي لنا 0 et z كتساوي لنا 0. سي تري بيان. اشنو راه عندنا هنا لتحت؟ عندنا زد كتساوي 0. الا كانت زد كتساوي 0 يعني ان إيكغيك بلس 0 غتعطيك إيكغيك اش كتساوي؟ حتى هي 0. مزيان. الا كانت إيكغيك كتساوي 0 يعني إكس بلس 0 غتساوي لنا 0، يعني إكس كتساوي لنا 0، يعني ان إكس و إيكغيك و زد كيساوي لنا 0. يعني انا كنستنتجو ان كير دو اف اشنو كيساوي لنا؟ هو 0 0 0. على 0 0 لأن لقينا حنا هاد إكس وهاد إيكغيك وهاد زد كيساوي 0. صافي. الوغ بما أن كير دو إف كيساوي لنا 0، ها هي يعني أنه كيساوي لنا 0 دو إف. متفق معايا؟ لأن إف هي إر أس 3. سي بيان. بين 0 دو أو عفوا. دونك على حساب الكور، لأن على 0 دو أو لأن كير دو إف لاش كينتمي لنا؟ كينتمي لنا ل أو.
مزيان. الوغ بما انه كيساوي لنا 0 دو او، هذا كيعني انه اف اي انجكتيف. مزيان. بما ان اف انجكتيف اي سورجكتيف، يعني ان اف مالها بيجكتيف، يعني ان هاد الاف هاد لابليكاسيون اي بيجكتيف. علاش؟ لان بينا في الحصه الفايته انها سورجكتيف، واليوم بينا انها انجكتيف، دونك يعني انها بيجكتيف. سي تري بيان. الوغ نمحيو ونكملو الكور ديالنا. دابا نمحيو هادي، نحاولو نديرو واحد ديمونستراسيون. دابا لي ديمونستراسيون، الوغ ديما نبقاو نخليو لي ديمونستراسيون للتالي كيما العادة. الوغ غنشوفو اول ديمونستراسيون. الا كانت اف اي انجكتيف، هذا كيعني ان كير دو اف كيساوي لنا فيكتور نول. الوغ اون سوبوزون غادي نفترضو ان اف انجكتيف، وخاصنا نلقاوها ان كير دو اف انها كتساوي اليمون نول. الوغ دونك الثانيه بينا نديرو لها البروف. الوغ اف on suppose que f est injectif. مزيان. اشنو درنا؟ افترضنا ان اف انجكتيف. فوقاش اف انجكتيف؟ الا كان بور توت اكس و اكس بريم ابارتيان ا او، وان اف دو اكس كتساوي لنا اف دو اكس بريم، هذا كيعني انه اكس كتساوي اكس بريم. صافي. هذا كيعني انه جميع العناصر اللي كاينين في او عندهم صوره واحد يونيك، يعني مشتركين في الصوره. ما تلقاش اكس 1 و اكس 2 مشتركين في واحد الصوره، لا، كل واحد عنده صوره مختلفه. سي تري بيان، وهذا هو التعريف ديالها. سي بيان، وهذا الشيء درناه في الحصه الاولى ديال لابليكاسيون لينير، وعرفنا بسورجيكتيف اي انجكتيف اكسيتيرا. الوغ الهدف ديالنا شنو نبينو؟ عندنا ان كير هي، خاصنا نعرفوا شنو بغينا نبينو. عندنا كير دو اف اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس ابارتيان ا او، حيث ان اف دو اكس كتساوي 0 اف. هاد الكتابه اش كتعني؟ كتعني كير دو اف كتساوي لنا واحد لا فامي ديال لي زيليمون ديال اكس، يعني الاكسات اكس 1 اكس 2. هاد الاكسات هادو هما اللي كيحققوا لنا هاد القضيه. اشني خاصني نبين انا؟ خاصني نبين ان هاد الاكس هادي كتساوي لنا اكزاكتومون 0 او. الا بينت ان اكس كتساوي لنا 0 او، هذا كيعني انها كير دو اف كتساوي لنا واحد لا فامي ديال اليمون نول. الوغ تبع معايا كيفاش غنبينوها. غنقولو ان بور توت اكس ابارتيان ا كير دو اف. الوغ دابا هاد جميع الاكسات كيما كانت هاد اكس كنتمي لكير دو اف، خاصني نبينها ان هاد اكس كتساوي 0. صافي. هنا جميع الاكسات اللي كينتميو لنا بحال هاد، جميع الاكسات اللي كينتميو لنا هاد لافامي هادي شكون هما زيرو، لان كاين غير زيرو. صافي. يعني خاصني نبين ان هاد اكس كتساوي لنا 0 اف. هذا كي امبليك اش؟ فوقاش اكس كنتمي لنا كي دو اف. الا تحققت هاد القضيه، الا كانت اكس كتنتمي ل او، ياك، حيث ان اف دو اكس سوات لنا 0 اف. سي تري بيان. كاينه واحد الخاصيه درناها في الحصص الفايتين، قلنا حيت كتكون عندنا ابليكاسيون لينير، هذا كيعني ان اف ديال 0 او اشنو كيساوي 0 اف. متفقين معايا؟ ها 0 اف اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف ديال 0 اف. هذا اش كيعني؟ هذا كي امبليك ان اف دو اكس كتساوي لنا اف دي 0 اف. مزيان. اشنو غنديرو؟ غادي نحيدو الاف مع الاف، غتبقى لنا اكس كتساوي لنا 0 او. راه ماشي لا فونكسيون كيلكون نقدروا نحيدو لها اف، يعني كيما كانت لا فونكسيون نقدروا نحيدو لها اف، لا، خاصها تكون لا فونكسيون انجكتيف. حنا شنو افترضنا؟ قلنا سوبوزون كو اف انجكتيف. صافي. الا كانت انجكتيف يعني ان اف دو اكس كتساوي لنا اف دو اكس بريم، كنقدروا نحيدو الاكسات، الاف تبقى لنا اكس كتساوي اكس بريم. دونك هنايا خدمنا بما ان اف انجكتيف. صافي. هكاك. دونك هنا تقدر تقولها له ا اف انجكتيف. سي تري بيان. الوغ يعني كيما كانت اكس كتمنى كانت اكس، راه اكس ديما كتساوي لنا 0.
يعني اش كيعني هذا؟ يعني ان كير دو اف هي واحد المجموعه كتكون من عنصر واحد هو 0 او. صافي، لان جميع ليكسات اللي كينتميو، جميع العناصر اللي كينتميو كير دو اف كيساوي لنا 0 او، دونك يعني ان هاد اكس كتساوي لنا 0 او. دونك احنا درنا ديمونستراسيون بسيطه بزاف، وحتى هاد ديمونستراسيون كيتحط بزاف في لي زيكزام اكسيتيرا، كيبداو مونطري كو انه الا كانت اف انجكتيف يعني ان كير دو اف كتساوي لنا إيليمون نول. سي تري بيان. اخر حاجه عندنا في هذا الكور هذا كيقول ان كير دو اف اي ان سو اسباس فيكتوريال دو اف. صافي، الحصه الفايته بينا ان ايماج دو اف انها سو اسباس فيكتوريال، وفي هذه الحصه حتى ان نويو فانه سو اسباس فيكتوريال دو اف. نقدروا نديروا لا ديمونستراسيون ديالو لانه بسيط بزاف. ثلاثه د لي كونديسيون، ثلاثه الشروط غادي نطبقوهم مزيان. غنبداو بالشرط الاول. الشرط الاول لو كونديسيون الاولى اش خاصني نبين؟ خاصني نبين ان كير دو اف كيخالف لينا مجموعه فارغه. باش انني نبين ان كير دو اف كيخالف لينا مجموعه فارغه، دونك اشنو كنبين؟ كنبين ان زيرو علاش كتنتمي هادي زيرو او، يعني كير دو اف كتنتمي لنا ل او، دونك زيرو او كينتمي لنا لكير دو اف. الا قدرت نبين ان هادي، دونك هادي راه كير دو اف كتخالف لنا مجموعه فارغه. باش نبين ان زيرو او كتنتمي لنا لكير دو اف، دونك زيرو او خاصها تكتب على هاد الشكل. سي سامبلومون كنعرفو ان اون ا زيرو او كتنتمي لنا ل بين هادي. صافي، زيرو او كتنتمي لنا ل لان او هي ان اسباس فيكتوريال، و اسباس فيكتوريال لي زيليمون يعني العناصر اللي نول كيكونوا كينتميو ل او. صافي، يعني زيرو او كينتمي ل او لانها اسباس فيكتوريال. اي اش ان اف دي زيرو او اشنو كيساوي؟ اف دو زيرو او كتساوي لنا زيرو اف. هادشي ديمونطرينا عليه في الحصص الفايتين. هادي راه هي هادو الشروط تحققوا. ها هي زيرو او تماتنا ل او، اف الصورة ديالها ساوتنا زيرو اف، دونك هذا كي امبليك ان زيرو او كتنتمي لنا لكير دو اف. وبما ان زيرو اف كتنتمي لنا لكير دو اف، هذا كيعني ان الكير دو اف مالو كيخالف لينا مجموعة فارغة، دونك هنا ايكيفال. صافي مزيان. غنشوف الشرط الثاني. الشرط الثاني نقولو سوا غنفترضو جوج حوايج، سوا x1 y x2 appartient à quel de f. مزيان، عندنا x1 و x2 appartient à r de f. اش خاصني نبين؟ خاصني نبين ان المجموع ديالهم كينتمي لكير دو f، يعني x1 بلس x2 كينتمي لكير دو f. يعني الهدف ديالي هو نبين ان الصورة ديال x1 بلس x2 مالها خاصها تساوي 0 f. الا قدرت نبين هادي، دونك راه x بلس x2 x1 بلس x2 راه كنتمي لكير دو f. صافي مزيان، دونك هادشي خاصني نبين. دونك انا خاصني نبين هادي باش نلقى هادي، باش نلقى ان x1 بلس x2 انها كتنتمي لنا لكير دو f. Alors on a غنكتبو هكا، on a x1 et x2 appartient à كير دو f. دونك غنبداو بالعناصر اللي عندنا. الوغ هادي اش كيعني هذا؟ كي امبليك انه، ولا نقولو دونك بما ان اكس 1 كينتمي لكير دو اف، يعني ان اف دو اكس 1 شحال كيساوي 0 اف. بما ان اكس 2 كينتمي لكير دو اف، هذا كيعني ان اف دو اكس 2 كينتمي 0 اف. سي تري بيان. الهدف ديالنا هو المجموع. الوغ عندنا ان اف دو x1 بلس x2 هذه خاصني نبينها كتساوي 0 اف. اشنو كتساوي لنا؟ شكون هي اف؟ هي اون ابليكاسيون لينيير، يعني نقدروا نفرقوها، يعني تعطيك اف دو x1 بلس اف دو x2. مزيان، اف دو x اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 0 اف بلس اف دو x2 كيساوي لنا 0 اف، دونك كتساوي 0 اف. يعني بما انها كتساوي 0 اف، هذا كيعني ان x1 بلس x2 appartient à quel de f. دابا نشوفو اخر حاجه اشنو خاصني نبين. كنقول سوا واحد لاندا ابارتيان ا ار ياك سكالير، حيث انه x1 ابارتيان ا كير دو اف. اشنو خاصني نلقى؟ خاصني نلقى انه لاندا في x1 كينتمي لنا كير دو اف.
دونك هادو هما الشروط 3 ديال سو اسباس فيكتوريال. دونك كيفاش غادي نبين هادي؟ الا قدرت نبين ان الصوره ديالها اشنو كتساوي لنا 0 اف كما عندنا في الديفينيسيون. سي تري بيان. الوغ باش نبدا بالشيء اللي عندي بهاد العناصر. قلنا ا lambda appartient à L et x1 appartient à ker de f. هذا دونك بما ان x1 كينتمي لكير دو f، هذا كيعني ان f دو x1 ايغال 0 f. مزيان. دونك هادو هما المعطيات اللي عطاك. دابا نحسبو f دو لامدا x1 نشوفو واش غتساوي لنا 0 f. الوغ كنعرفو ان f ابليكاسيون لينيير، يعني لامدا كنقدرو نخرجوها. مزيان. دو x1 f دو x1 كيساوي لنا 0 e، يعني لامدا فوا 0 f عفوا فوا 0 f. اي عدد في الزيرو كيساوي لنا 0، يعني 0 f. دونك يعني ان هذا كي امبليك ان لامدا x1 appartient à ker de f. الوغ هنايا شنو تحققوا لنا؟ تحققوا لنا 3 د الشروط ديال سو اسباس فيكتوريال. دونك ker de f et ce espace vectoriel de f. صافي. alors يعني انه ce espace vectoriel de e ماشي f de e عفوا de e. مزيان. علاش de e؟ لانه الكير دو اف راه ابارتيان ا e كينتمي لنا e. وباش نبينو انه سو اسباس فيكتوريال بالنسبه ل e خاصو اول حاجه يكون اف، خاصو يكون هاد كير دو اف اونكلي، خاصو يكون اول حاجه ان كير دو اف اونكلي دون e. مزيان. عاد كنشوفو حنا في الاول كندير اف هنا خطا راه e. دونك باش تكون كير دو اف اونكلي دون e هادي راه ما كاينش، ما عندناش، لان اصلا راه بينت لكم بالجرافيك بالديفينيسيون ان كير دو اف مالها اونكلي دون او. دونك هنا ركز معايا راه او. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في التكميله ديال الكور ان شاء الله بالنسبه للابليكاسيون لينيير.